السلام عليكم اخوان، شلونكم حبايب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين، ربي يحفظكم ويحفظ عوائلكم ان شاء الله. حبايب، هذا الفيديو يعني خاص نص هو اجابه على المتابعين. انا قلت لكم 100 مرة، قلت لكم اني ما عندي محتوى، لذلك ما جاي انزل فيديو. بعض المتابعين يعني يتذمرون، يقولون احنا ما شايفين طيور، احنا شايفين طيور، اكو طيور حلوة. صح اكو طيور حلوة، وانا ما قايل، وانا طيوري مو 100%، انا طيوري ترى فد 70% حلوة، يعني ما قايل طيوري 100% وماكو منها بالعالم لا، موجودة طيور حلوة وبالعراق تقدر تشتري وتقدر، بس اني يعني افتخر بيهم لان انا ربيتهم من بديت من الصفر، بديت من لا شيء وطلعت طيور هيك حلوة، والوجبه اللي تجي بعد احلى اطلعها. بس انا مو هذا الموضوع، الموضوع هو انه انا ما عندي محتوى، هاي وحده. وبعدين ما هو شنو المحتوى مالك؟ من يصير تغيير فد موضوع، تغيير او يصير موضوع ببالك او تريد تشرح على فد موضوع معين فتنزل فيديو. زين، هسه اذا تباوع هي الفيديو اصلا مطبعة، يعني حتى بالعراق ينزلون فيديوهات شوفه لو يطير نفس الفيديو، يطير يخبط ينزل يحطط، او يصيد او ما يصيد، نفس الفيديو يزقق ذوله يزقق ذوله يزقق ذوله، نفس الفيديو يطبق يحكي على امراض وعلى الطبقات، نفس الفيديو كلها هي تشتغل على نفس الفيديو، ترى نفس المحتوى. هو المحتوى شنو هو؟ هو المحتوى الامراض، تزقق تطير. انا بالنسبة لي تسقيق ماكو، زين، امراض دا احكي عليها، مطيار ما عندي لان هذا الوقت ما اقدر اطير بيه طيور. انا قلت لكم سنة الاخ اطير، واعدتكم قلت لكم سنة الاخ اطير، واني واعدتكم اطير انه اطير طيور، يعني اطير فد كومة حلوة سنة الاخ، بس اني ما عندي هسه وقت اطير، لان هسه اول شيء وقت الصقر اجى، يعني لو تشوفوه يفتر بالحدايق يوميا، ينزل على البرج، ينزل بصف البرج، هذا اذا طلع الطيور يملخها تملخ والله العظيم، لان هذا مو وقته، هو وقته بالبرد يجي يروح شوكت؟ يروح بالخامس للتاسع يصعد لل north للشمال، لان ما يعيش بالمناطق الحارة ما يقدر. زين، ويتوفر الغذاء دائما. هسه هو اكل ماكو، عصافير خاتله يعني ما موجودة، فيجي يدور اكل، يدور طيور، فتشوفه ينزل هنا. والله البارحة ذاك اليوم جيت العصر داذب لهم اكل، باوعت طار من الفتحة مال البرج، بين الابراجه، نازل بين الابراجه يدور. زين، فلذلك وبعدين حتى قلت لكم مكاني متعب ما يقدر يطير بيه طير، بس انت الاخ نجرب، احنا راح نربيها الكم، اصلا الكم نربيها. شوف اخوان، اني اليوتيوب ترى مخليه مجرد طريق وسيلة تعارف، انا ما مخليه اليوتيوب ترى ربح ومتابعين. لو اريد اسوي يوتيوبات اسوي متابعين واسوي ربح واسوي، بس انا يعني الحمد لله مكتفي. فعندي هذه عبارة عن طريقه للصداقه ويا العراقيين ويا اهل النجف، ويا اركز على اهل النجف، اركز على دحام، حيدر دحام، زين اللي عاتبني يعني عتابك على عيني وراسي ما يخالف، بس انت باوع وشوف الظروف، يعني حتى تقدر الظروف. اني يعني والله اصلا ما جاي اتباهى براسكم، انا جاي اطلع طيور اعرض، لان من اعرض جماعتي يشوفون، العراقيين يشوفون. البارحة واحد خابرني من وينزر يريد طيور، واحد خابرني من اوتاوا يريد طيور، يعني محافظات بعيدة يريدون طيور. فاني اصلا سويتها الطيور حتى اكثرها، حتى يعني انشرها بكندا. زين، فهسه يزعل واحد يقول لي قابل ماكو طيور بكندا؟ لا عمي ماكو طيور بكندا مثل هاي. زين، بكندا تعرف شلون يستورد؟ اكو قسم يستوردون طيور، يجيبون طيور ويبيعوها، يستورد هذا من يستورد يجي الطريق الطير الطريق 3000 كيلو متر ما ادري 4000 كيلو متر يجي الطير حتى يوصل، ايش راح يبقى بيه؟ هاي وحده. بعدين يدزوا لك هيك طيور، مستحيل يدزوا لك هيك طيور. اذا يدزوا لك زوج زوجين يدزوا لك هيك طيور، ما يدزوا لك الكل هيك. تعال باع الطيور اللي يعرضوها تلعب بالنفس ومريضه، لان هنا الطير اذا ما تداري وما تنطي حقه بالمداراه وما تنطي حقه بالعلاجات يموت. ما يعني حتى هسه يسالون خطيه يقولوا لي يعني ابو فادي يعيش الطير بالشتاء؟ اقول لهم اي يعيش ما بشيء، نحط له تدفئه؟ لا، لا تخلوا تدفئه لين يتمرض. بالتدفئه يتمرض. زين، فتخلوه هيجي. فشوف هسه اني، شوف هسه الاكل مالهم، اذا تباوع باوع في حمار، هذا الحمار كله فيتامينات. تعالوا خل اراويكم. شوف هاي الطاسه شلون كلها صايرة حمراء. باوع هسه اراويكم الاكل شلون كله احمر. هسه اراويكم منين هذا الاحمر. شوف اخوان، شوف الاكل شلون كله احمر. هذا شنو هو؟ هسه اقول لكم هذا شنو هو. زين، شوف يعني ما تنترك الطيور، ما تنترك بدون علاجات وبدون فيتامينات وبدون شو اسمه. زين، هذا شوف، اقرا، اللي يعرف يقرا خليه يقرا. شوفه، هذا vitamin mineral، يعني تعرف شنو؟ يعني فيتامينات واملاح معدنيه. هذا شوف شو يقول، يقول املاح معدنية تغذي الطير للطير اي املاح معدنية تغذي الطير، كاتبه بعده لغات، بس هنا خل اقرا. يعني هنا اذا تشوفون، اذا واحد يعرف يقرا انجليزي خليه يقرا. زين، انا اترجم لكم اياها، ادز لكم اياها، ما عندي مانع. شوفه هيانه ينخبط ويا الاكل. شوفه، هذا املاح معدنية وفيتامينات. فهذه الاملاح معدنية تبني العضلات، الفيتامينات تدخل بالتركيبات الجسمية مالتهم. فاني دائما انطيهم، يعني شوف دائما انطيهم الطيور من هاي. شوف لذلك تشوف صحته زينه. وهم القي، ترى القي بها مرات واحد اثنين يكوخ شويه، اعالجه راسا، ما اخليه، راسا اعالجه حتى لا ينشر بيناتهم، لا يطش بيناتهم. زين، فهذا اللي ردت اقول لكم عليه. انا اخوان ما عندي محتوى، ما عندي محتوى، لان هاي طيور محبوسة ومفروده، يعني الى ان يجي الموسم. بالموسم، الموسم شو وقت؟ احنا عندنا، شوف اخوان، احنا عندنا الشتاء، بس الشتاء ما نقدر كل شيء نسوي فيه، بس نداريهم، نحط لهم اكل ومي، نفردهم ونخليهم للصيف. زين، نخليهم الطيور للصيف. بالصيف الموسم مالنا يعني يبدي من الرابع، نهاية الرابع للعاشر، انتهى كل شيء. بعد ما عندنا، نفرد وخليها مفروده، الشتاء كلها مفروده. يجي الصيف نحط لها بالصيف ايش اسمه، نطبقها، نسوي. هسه هذا كله قلت لكم راح اصبغه، راح ينصبغ، راح تشوفوه حلو مرتب. راح اعيد مرة صبغ الجدران، انظفها. شوف سديت الفتحات، سديت الفتحات كلها، باوع الفتحات كلها سديتها. شوف شوف كل هذا جام، هذا من جوا سديته من برا. زين، شوف ذولا طواير سديت فتحاتهم همي. انا باوع باوع جو التهويات خليت شوية مفتوحة حتى لا يبردون. هذا يبقى بعدين اسده، هذا من يصير برد حيل اسده. شوف هاي الجامه، شوف هذه ال slide الجامه سديتها همينه بالتهويه، افتحها بالبرد ما افتحها. هذولا قلت لكم ذولا راح نجيبهم ننقلهم هناك. باع هذولا اللي بقيتهم هنا، هذولا راح نجيبهم ننقلهم هناك. هذولا راح افرد الطواير ويا الطواير والفحل ويا الفحل، وها هي. زين، فاني ما عندي، قلت لكم ما عندي محتوى حتى اذكر به. واخوان هسه شوف، ارجع، اذا تقول اني مثلا غلط، خلي الانسان، ماكو انسان ما يغلط. شوف هاي شلون كلها غلفتها. اخوان شوفوا الفيديوهات مال الناس اللي تعرض، شوفوا الفيديوهات مال الناس اللي تعرض، اللي يعرض زق دائما يعرض زق ويعرض شلون يعالج وشلون يحط. اللي يعرض طيور مال شو اسمه، مال مطيار، يطيرها ثاني يوم، تشوفوها ثاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم، كله يطير يطير، يتخابط، تنزل الطيور، ترجع نفس المحتوى، لان هي هاي الطيور لو تطير لو تزققها لو تعالجها. ما عندك، شنو عندك مثلا بيها؟ يعني انت مو عندك سيرك حتى ترقصها مثلا على السيرك ويوميا تسوي لك فعالية جديده، ماكو، هي هذا الموجود. فالعالم تجي تقعد تتفرج. ويعني اقول لكم على شيء، هسه كلها تقول ايه، تأيد. انت ما تشوف الطيور اصلا، انت تسمع ابو اليوتيوب شو يحكي، شو يقول، شو يحكي، اسلوبه بالكلام، شرحه للحالات، شرحه للطيور، شرحه للشغلات. هذا اللي انت تتونس عليه. انت ما تتونس على طير، انت شايف طيور، شايف حمر وشايف جو. حتى اللي ما يربي والما يشوف فيديوهم بالعراق يفتر باي منطقة تروح تلقى كوماده تتخابط. يعني مو شرط تجي تتفرج على هذا وهذا. بس انت تحب هذه مجرد تسليه. اكو واحد يحب يتفرج شلون يسوون مفاتيح، اكو واحد يحب يتفرج شلون يسوون سيارات، اكو واحد يحب يتفرج. فابو الهواية يحب يسمعك شتحكي، شتقول، تتفرج على طيور، يراويك طيوره، يراويك اعماله، يراويك ما شنو. هي هاي ونستها، يعني مو مسالة انه اني دا اكشخ قدامك بالطيور، لا ماكو منها بالعالم، ماكو. لا عمي، عمي هاي الطيور اللي عندي بالعراق تروح تفتر على الجمبازيه تحصل ارقى طيره وفحل، زين، ارقى طيره وفحل تحصل، مو مثل هنا. هنا اصلا احنا بكندا ما عندنا سوق للطيور، يعني خلوها ببالكم. بكل العالم، يعني امريكا، اوروبا، دول عربيه، كلها بها اسواق طيور. كندا الوحيده، يمكن لندن همينه، ما بيها سوق للطيور، ما عندنا سوق تروح. ايش عندنا؟ عندنا معارض يسوون. شنو المعارض؟ يجي ما حد يعرف للاحمر، كلها تجيب بالمعارض. يعني شنو المعارض؟ هي منطقه كبيرة يسمحوا لك بها تعرض طيور، فتجي اللي يعرض دجاج، ارانب، طيور، يسووها كل 3 اشهر، ما ادري كل 4 اشهر بالصيف. فتجي تعرض، تجيب قفص مالك، تعرض طيورك. فمن تجيب تعرض الاحمر، الاحمر ما حد يفتهم له. هنا كندا هو ال design مالها الزاجل والنفاخات وال fantail، هذا الهنداوي نسميه احنا، يسموه العروسه، وهاي طيور الزينه، والطيور هاي شو يسموها، يعني من هاي مال الزينة همينه. فاكو اشكال هنا خاصة بكندا، ما يربون الاحمر. التور اكو تور هوايه، لان هنا الهنود والبنغلاديش اي الهنود والبنغلاديش، الايرانيين يجيبون ايرانيات، الروس يجيبون، بس دول قليلين جدا. يعني هم ذول يجون ياخذون من عندنا. انا ايراني اجاني وسوري وفلسطيني، وجاني واحد شنو بعد، لبناني، زين، اجوا ياخذوا حمر يتونسون عليه. ودائما يحبون الجوزيات ويحبون الشكريات والبدرنقات، ما يحبون الحمر. شوف البدرنقات ايش قد كان عندي، باوع، بقت بس هاي، باوع بس هاي الطيره. شوف ما عندي طيره بدرنقه. شوف، شوف الطيور، باوع، هاي شكريه، هاي جواها شكريه. شوف ما عندي. طلع الفيديوهات القديمة ايش قد بدرنقات انا عندي، طلعها، خاف تقولون. شوف ذيك شكريه همينه، ذيك مو بدرنقه، جوا الممكعكله الصلمه شكريه. هاي باوعها، باوع حتى لا تقول. شوف شكريه هاي، هذه شكريه، هذه شكريه، البقية ما عندي. باوع، باوع، اصغر لك الصورة حتى تشوف. ما عندي، بس ذيك البدرنقه بقت. زين، من 11 بدرنقه، 11 بدرنقه بس هاي بقت. زين، والجوزيات 13 جوزيه. شوف هاي وحده، اثنين، ثلاثه، أربعة، خمسة، كل أخذوها. يحبون الجوزيات والبدرنقات. شوف الفحل البدرنقات، باوع ايش قد كان عندي فحل بدرنقات. شوف الفيديوهات القديمة. أنا جاي أحكي لكم حتى يعني أنا يعز علي متابعيني بعيني، أحبهم كلش. زين، شوف البدرنقات دول أنا بقيتهم. هذا واحد فحل الأغرة المكعكلة، وهذا فحل الدلعة المكعكلة، وهذا فحل هاي أم ريشة المذيلة. زين، هذاك فحل وحده زلفية الناس شوية حلوة. هذول بس أربعة. شوف واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. ايش قد كان عندي بدرنقات؟ طلعوا الفيديوهات القديمة. شوف تسع بدرنقات كان عندي، تسعة، فكل اخذوها. ودا ياخذون العراقيين، يجون ياخذون حمر، المدري شنو دا ياخذون. فما عندي بس ذولا، يعني هذولا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هاي بالصورة، هيانهم أربعتهم بالصورة. شوفهم، الحمر دا تخلص. يعني هسه واحد راد خمس زواج، واللاخ يجي خمس زواج، بعد ما ابيع، بس ابيع ذول الخمس زواج، خمسة بخمسة، بعد ما ابيع، لان ما يكفوني سنة الاخ للزاق. لان هذا الولد راد قلت لكم 40 فرخة، منين اجيب له 40 فرخة؟ لازم كلها يطبقها، ولازم اطبقها طبقات حلوه، واطبق لي هذول الزوجين الجوزيات. هذا واحد، وعندي الاخ جوزي فحل. هذا طلع عندي فحل، وطلع عندي فحل الاخ جوزي، ذاك هو ذاك، هذا كلش طوخ فحل. هذا واحد، وطلع عندي ذاك الاخ، هذا جوزي الاخ. بس زوجين جوزيات طلعوا. فانطيه زوجين جوزيات والبقية كلها حمر، لازم اطبق له اياها. زين، منين اجيب له حمر اذا ما عندي؟ وما اريد اربي، يعني اربي وجبتين مثل قبل كنت اسوي جو الزواجل، اذب يبيضون، اذبهم جو الزواجل يرجعون يبيضون مالت اللاخ. لا، اريد اطلع وجبة كامله. فايش راح اسوي؟ اذب جو الزواجل 10 زواج تبيض، 10 زواج حلوات اذبهم جو الزواجل، والبقية اخليها جوا ابهاتها. هذول الكبار ذول حاله وطيور كبار حالت. زين، ابقيها جوا ابهاتها، خليها هم يزقوها، ما عليه شيء. كبرت الافحل وعرفت شلون تزق وربت. زين، فالصغار من راح تبيض انقلها جوا الزواجل، الكبار من شوف هسه عندي مثلا ذولا، باوع مثلا هذا، باوع هذا فحل كبير زاق عندي، ذاك فحل كبير زاق عندي، هذا فحل كبير، ذولا اثنين فحل كبار، هذول هذاك فحل كبير، بعد ياهو، يعني ذولا زاقين. هذا وين؟ هذا زاق وين؟ هذا شوفه، هذا فحل زاق. ذولا اثنين فحل زاقين، البدرنقات كلها زاقه. ذولا زوج، ذولا زاقين همينه، زاقين حلقين. هذا زاق اللي يم المي. زين، فهذا اللي ردت اقول لكم عليه اني والله. واخوان اعذروني يعني، والكل اريد تعذرني، وكل واحد عنده بقلبه شيء خليه يحكيه، انا ما ازعل، بالعكس انا ارد عليه، وان شاء الله يكون الرد مالتي مريح له. زين، ومريح لي همي انا. ماشي حبايب، هذا همي انا. باوع هذا اللي نسوي بالشتاء، شوف خاناته منظفه كلها، باوع كل الخانات نظفناها نظيفه، هاي قبل يومين كلها نظفتها، شوفها كلها نظفتها. شلت جواهم، هذا طبعا قلت لكم هذا ما نشيل الجوام، هذا يابس كله حتى لا يصير عندهم رطوبة من يضرقون، وخاصة راح يجي الشتاء هسه كله يجمد. ذولا همين الطواير، باوع هسه اراويكم الطواير همين كله نظفت المكان مالهم، شوفه كله نظفته، هذا كله نظيف، شوف جواهم هذا كله نظيف، هذا كله يابس. زين، وعندي هذا مال بزون هسه هم ارش لهم، وما جاي بقي، يعني ان شاء الله اذا يجي الشتاء ما بقي جواهم وسخ ابد، المه كله وافرش لهم هذا الفرش مال البزون وخير ان شاء الله. حبايب اسف طولت عليكم، اعذرونا، ومشكورين على المتابعة، ومشكور كل واحد يعلق حبايب قلبي.